السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير ان شاء الله. يا ربي تكونوا بالف خير وسلامه يا ربي. يلقاكم هذا الفيديو تكونوا مزيانين على خير ان شاء الله يا ربي. اول حاجة مرحبا بكم في القناة ديالي سالي فلوق، ان شاء الله يا ربي تكون قناة مفيدة ومستفيده. وجبت لكم هذا الفيديو شوية معطل، علاش؟ لان انسان حتى ما بقاتش فيه هذيك الصدمة ديال الزلزال. يا ربي نجينا ونجيكم، لان كانت الصدمة شنقول لكم، واخا نعاود لكم ما غادي ديك غادي هادشي اللي غنعاود غادي يحس بها اللي ما يحس بهاد الصدمة هذه الا اللي دازت عليه، اللي يحس بها النيت. حيت كان شحال من واحد كيقال لك جاتي خفيفة ما حسوش بزاف، كاين دي وكاين شي وحدين قال لك احسوا بنفس الاحساس اللي حسيت به حتى انا. سبحان الله، عرفتي شنقول لكم، انا كنت جالسة كنتهضر في التليفون، وشوية كنسمع واحد هذاك. دابا مشكلة هذاك الصوت اللي عمرني ما سمعته في حياتي، صوت غريب غريب جدا والله الا صوت مرعب، صوت مرعب. واخا نقول لكم، واخا نبغي نفسر لكم ولا نعاود لكم كيفاش، يعني ما غاديش نقدر نعبر نقول لكم هذا الصوت كي داير. بحال تقول شي رموك عامر بالحجر وجا حتى لباب الدار وكيكب، يعني وكنسمع السراجم، كنقول السراجم غادي يخرج من بلاصتو. انا كنت جالسة في السداري اللي en face مع البحر، يعني على هذا الحساب راه ضرب على البحر. ظهري انا جالسة حسيت في الظهر ديالي بحال شي عصا ولا شي عواد طلعوا لي مع الظهر ديالي حتى للراس ديالي. الراس ديالي كنحس به صافي طار من بلاصتو، ما بقيتش كنحس به، ما كنحسش شنو، ما كنعرفش شنو كنقول ليه اللي كنهضر معاه في التليفون، كنقول له اش هادشي اش هادشي. بقيت باغا تصدمت، ما عرفت ما نقول، ما عرفت ما ندير. ويا ربي سامح لي، يمكن حتى الشهادة الله اعلم محال شهدت، ما نكذبش عليكم. وهذا هو اللي بقى فيا الحال، لان ديك الخلعة وديك الصدمة نساتك في كل شيء. والله الا انا نسيت نكذب عليكم، الا نسيت كل شيء نسيته. هو كنوقف الدار كتمشي بيا وتجي، كنشوف الحيوط غادي يتلاقاو. يا ربي السلامة. قلت غنمشي نوض. الزوج ديالي كان ناعس، حيت كان ديك الساعة 11 وقسمين واقيلا ولا 11 وربع واقيلا، ما عرفتش شحال كانت الساعة. هو كينعس بكري وانا كنبقى جالسة كنتفرج. الارض كتمشي بيا وتجي، وهذيك دو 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 ديك صحاب ما فهم انا هذاك الصوت والله ما فهمتو شنو هو. مشيت على ما وصلت للبيت باش نوض، لقيتو فايق النيت كيقول لي اش هادشي، كنقول له الزلزال. انا بديت كتسع في امي، ايه الزلزال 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 صافي. وفي والصوت اللي خارج من البالكو كنقول غادي يدخل عندي للدار. هذاك الصوت صوت مرعب والله الا شنقول لكم، اللي غادي يحس بهاد الهضرة الا اللي دازت عليه وسمع هذاك وعاش هذاك الموقف، هذيك اللحظة ديال الزلزال اللي عشنا فيها الصدمة والدوخه. انا بقات لي في الدوخه، كنت كنحط راسي ما كنحسش براسي، كتجيني شنقول لك الدنيا كدور بيا، عينيا ما كيتحلوش والضبابه في عينيا. انا بغيت نقرا ديك الساعة دابا اللي ولات فيها ديك الصدمة هذيك، كنقراها شي حاجة ديال نبغي نقرا شي حاجة عينيا مضبابين واخا دايرة نضاضر كنشوف والو. بهذيك الحالة اللي مرينا فيها. وكنتمنى ان شاء الله يا ربي الهلا يعاودها، لان صعيبة بزاف، لان عمرنا ما عشنا هاد اللحظة بحال هكذا، عمرنا ما هذه كارثة طبيعية. مكتبها الله علينا سبحانه وتعالى. الله يكتب علينا وعليكم مكاتب الخير، والله يرحم مساكن هذوك اللي ماتوا في الزلزال، راه ماتوا شهداء، راهم عند الله سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى. الحمد لله حنا المغاربة يد واحدة، اللهم لك الحمد. كنشكر السلطات المحلية، الدرك الملكي، بوليس، العسكر، كل واحد قدم يد المساعدة، جزاه الله الف خير. وشكرا لسيدنا اللي وقف معاهم ومعنا جميعا، الحمد لله يا سيدي ربي الحبيب، اللهم لك الحمد. شي بلادنا غزاله ما شاء الله، الله يبعد عليها غير ولاد الحرام، والله بلادنا غزاله الحمد لله، بالخير ديالها بالناس ديالها، الحمد لله على نعمه الاسلام، جمعنا الاسلام اللهم لك الحمد. كلشي كيعرف كيفاش يعاون خوه المسلم. شوف سبحان الله العظيم الناس في المغرب كامل وخارج المغرب تا هما عرفتي سبحان الله العظيم يقدموا يد مساعدة، كلشي بغى يعاون ولو قليل. شي اللي ما عنده ديما ساهم بقليل، كثير كيساهم بقليل. ومهم هي بالكلمة الطيبة، شي الكلمة صدقه. قال كاين ضحكت في وجه اخيك المسلم راها صدقه. والحمد لله. هذا الشيء انا بغيت نعاود لكم غير المعاناة اللي عشتو، اللي عشت ديال الزلزال. ما ديك الساعة ما قدرتش نعاود، لان ما قدرش، لان الصدمة كانت عندي صدمة قوية. ونكذب عليكم باقا الان دابا كنسمع شي حاجة زنزين. انا جيت ساكنة على البحر، كنقول واقيلا الزلزال، كنوض شنو نقول لك، يعني الخوف وهذاك الرعب صعيب باش يحيد في سيمانه، شهر، شهرين، 3 شهور، راه لا يمكن. ضروري غادي غنبقاو نتعايشوا معاه وصافي. انا سمعت في الاخبار الناس كيعاودوا، باقيين الان دابا مصدومين، باقيين عايشين الصدمه. كاين الله يستر اللي تشل، كاين اللي جاتو سكته قلبيه. انا ديك النهار الحمد لله ملي ما جاتنيش سكته قلبيه، الحمد لله. كنحس القلب ديالي غادي يخرج من بلاصتو، رجليا ما حملونيش، ما كنقدرش يهزوني رجليا. واش نقول لكم، يا ربي كتب علينا مكاتب الخير. وانا بغيت نشارك معكم غير القصة ديالي مع الزلزال، واش حسيت زعما، وديك الالام اللي كان في الظهر ديالي، لان حتى وليت ما كنقدرش نبقى جالسة على الكرسي ولا جالسة شويه، خاصني نجلس شويه، خاصني نتكا، لان من كثرة الالام ديال الظهر. يعني شنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله. ويا ربي يرحم جميع موتى المسلمين، يا ربي ارحمهم يا ربي، وساعد مساكن هادو اللي باقيين حيين، الحمد لله يا ربي، وقف معهم، ويا ربي شافي كل مريض يتألم يا ربي. وشكرا لكم بزاف على المساندة وعلى المتابعة، وشكرا لكم بزاف على الدعم وعلى على التعليقات اللي كتخليو لي، كيزعموني وكيدعموني، الحمد لله، كيخليكم تزيدوا القدام. هذا الفيديو كنت بغيت نديرو معكم، نشاركو معكم فيديو ولو جا متاخر، ولكن ماشي مشكل، لان انا اصلا قلت لكم تا بردت هذيك الصدمة وليت الحمد لله مزيان، عاد وليت نقدر، عاد قدرت ندير لكم هاد الفيديو هذا باش نشاركو معكم حتى انا، ونشارك هذيك اللحظة ديال الزلزال اللي عشنا فيها. وشنو نقول لكم، الحمد لله على كل حال، اللهم لك الحمد، اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا ورسولنا سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. سامح لينا يا سيدي ربي الحبيب، راحنا ضعاف بزاف، والانسان راه ما بقى في الدنيا ما يعجب. الانسان راه لقى يدير الخير يديرو، يدير يساعد خوه المسلم، نحيدو من هاد الشيء ديال من هاد الحقد وهاد البغض، راه ما غنديو معنا والو. شي هذيك اللحظة، ديك النهار ديك الزلزال، تقول يخ من الدنيا وما يجي منا. اش غادي نديو معنا؟ غادي نديو معنا العمل الصالح لا غير. اما هاد التخربيق، اما هم الدنيا، راه غنخليوه فيها. والله يا ربي قد يوصلكم هاد la vidéo، واخا بسيط، وقلت لكم انا بغيت نشارك معكم الخلعة ديالي ديال الزلزال والخوف اللي كان فيا. ولكن الحمد لله هي رجعت لخاطري ودازت هذيك اللحظة وداك الشيء، الحمد لله. ولو ان دابا المشكله، انا الحمد لله ماشي غادي نبقى نبان عليكم، راني والله ما كنحيدش الذكر على فمي دائما دائما. ايوا داك النهار ما عرفت شنو وقع لي. لا اله الا الله محمد رسول الله. شكرا لكم بزاف، والى فيديو قادم.